سلام بنات، كدايرين؟ بخير؟ كلشي مزيان؟ نتمنى من الله يكون كلشي بخير وكلشي بصحة جيدة يا رب. البنات، شحال ما درت معكم شي فيديو، ماشي كون عيانه، كنجي من الخدمة عيانه، كنجي ما كنقدر ندير حتى حاجه. المهم معليش البنات، شوفوا اليوم اشنو غندير. اليوم نطيب خرشف باللحم. ها هو البنات، هانتوما نوريكم، غاسلاه وموجداه. شوف تبارك الله، الصلاة على النبي، شحال خرجت ليا. ما غاديش نديرو كله البنات، غنديرها النص ديالو، النص باش نغطي الكوكوس. غندير البنات غير النص ديالو، والنص غنديرو في ميكا ونديرو في الثلاجه، راه ما كيخسر، ما كيبقى عليه والو. ديريه في ميكا وديريه في الفريغو. شوفوا البنات، قطعته كله بحال ما هكا، ومني قطعته ونقيته ودرته في بانيو ودرت عليه الحامض، عصرت عليه الحامض، حيت كيف قلت لكم هاد الخضرة ما كيتنقاوش هادو، كلشي خاصك تغسليهم مزيان. وعصرت عليه واحد الحامضه وخليته كيترطب في الماء، عاودت غسلته مزيان فركتو وسقطاتو، ودرت اللحم في الكوكوط وشلطت عليه جوج بصيلات والتوابل العادية، البزار وسكينجبير وخرقوم. دابا الله كنقلي، قلت نصور فيديو. الخرشف ها هو البنات، غسلاه وموجداه. ايوا نقول لكم شنو غادي ندير دابا. مشيت للحمام البنات، درت واحد التحمحيمه، الله جيت. انتم البنات غنوريكم الكوكوط شنو دايرة فيها، كيبان البنات. طفيت الضو جالسين. درت اللحم قطعته طريفات، درتو كيف كنقول لكم، نقطع اللحم ديما كنقطعو طريفات صغيرة بحال ما هكا. نتوما البنات شوفوا كيفاش كنقطعو بحال ما هكا باش كيطيب دغيا. قطعتو طريفات صغيورين، قطعت اللحم طريفات صغيورين، شلطت عليه جوج بصيلات ودرت الربيع، التوابل العادية، البزار، معلقه صغيرة ديال البزار، معلقه صغيرة ديال السكنجبير والخرقوم وشوية التحميره، معلقه ديال التحميره، معلقه صغيرة. صافي البنات، ملي غيتقلى اللحم غنزيد عليه الخرشف. وعندي هنا نوريكم البنات هاد البرد البنات ديال الخرشف. عندي هنا نتوما الزيتون احمر ياك، وهنايا الحار التنشيط، جوج فليفلات حارين، جوج يا اختي جوج فليفلات وحويمضه مصيره، حيت الخرشف البنات كيبغي المصير، كيبغي الزيتون الاحمر والحامض والحار، هادو ضروري راه الخرشف. صافي، وهنا البنات كنقلي دابا. الله درت البصله وداكشي، انا درت الحار والبصله والربيع ياك. انا غندير التوابل قدامكم البنات. هذا البزار غندير هذه، حيت كنقول لكم عندي صغيرة ندير منها جوج البنات. ها نتوما ها البزار، ها هذا سكنجبير البنات، ها هو غندير وحيده ونزيد معاه شوية والخرقوم. دايرة الخرقوم غنديرها وحده البنات، شوفوا كتبان لكم عام، غنديرها وحيده. انا ما قديتش نزيد شوية نزيد شوية ما قنعتنيش. صافي، التحميره هي درت منها جوج من هادي، شوف يعني دابا درت اللحم ودرت جوج بصيلات والربيع والعطريه، التحميره والبزار والسكنجبير والخرقوم، ودرت الضامه ديال الزعفران، ديك الضامه السحريه ديالنا. و déjà حكيت عليه الثومه ملي كان كيتقلى، من انا درتو حكيت الثومه حتى ما بديتش الفيديو من الاول، التليفون لقيتو déchargé، كنت باغا نبدا نصور الاول، لقيت التليفون déchargé مبغيتش نضيع الوقت وانا نبدا نصور. صافي البنات، ها هو كيتقلى مزيان. ملي غيتقلى انا دايرة الماء كيطيب، فاش غيطيب الماء غنروي بالماء طيب. قلت لكم ضروري تروي بالماء طيب الا بغيتي الخضرة طيب لك دغيا وما تكنزرش حتى اللحم يطيب دغيا، ما ياخذش لك وقت. ضروري ملي تكوني مقلية ديري الماء يطيب. شوفوا البنات كيفاش كتبان، هانتوما يا اختي كيبان لكم كيفاش كتبان هذيك البصيله البنات دابت، شتيها ديك البصيله البنات دابت. من دابت البصيله غندير هكا الماء طيب البنات، شوف غندير غير واحد شوية هكا، غندير شوية الماء وغنخليها البنات. شتي الماء طيب هو دغيا كيغلي، شتو حيت اصلا déjà انا مطيبه الماء، باقا مشعله عليه البوطه نيت. شو. درت شوية الماء، غنخليه البنات وانا ناقص عليه البوطه حده، غنخليه يشرب هاد العطريه ويتقلى مزيان ويشرب العطريه. عاد غنرويه البنات وغندير الخرشف. عاد من غيتقلى مزيان البنات غنرويه الماء طيب وندير الخرشف وندير الفليفلات حارين والزويتينات والحامض. صافي هادشي اللي كاين. وما بغيتش البنات ندير فيديو طويل، راه كيف قلت لكم عندي مشكل في القناة ديالي، ما كيبغوش يطلعوا لي فيديوهات طوال، باقي خاصني نخدم عليها باش نصاوبها مزيان رجلها. دعوا معايا البنات الله يسهل عليكم، نتوفقوا في هذه القناة ان شاء الله وتطلعوا وتولي عندنا نسبه المشاهدة باش نبقى نلوح لكم الجديد ونبقى ديما نصور لكم. وما تنسوناش البنات اللي شافت الفيديو ما تنساش من ال partage مع العائلة والاصدقاء، ومن شي commentaire زوين بحالكم. الله يسهل عليكم، الله يعطيكم من ويتو في خاطركم، اي وحده واي واحد الله يعطيكم من ويتو في خاطركم. وهادشي اللي كاين البنات. ومني غطيب المريقه البنات غنوريكم كيفاش كتجي. والخرشف راه زوين البنات وفيه فيتامينات وراه مهم ديال وقيتو الخرشف واللحم. كاين اللي كيدير معاه البطاطا، ولكن انا البنات كنت باغا ندير معاه بطاطا ونقول بلاش، نديرو الخرشف بوحدو كيجي زوين. يلا البنات خليكم من غير البنات غنوريكم كيفاش جا، ونتمنى نكونوا خفاف على قلوبكم ومسامحه.